الترقاع، شوف الترقاع. ودقتك بالله واش هادي طريق هادي؟ دقتك بالله فين بيديروا وجوهكم البرلمانيين، لا اللي في مغران ولا اللي في سكوره ولا المسؤولين ديال سكوره ولا المسؤولين ديال مغران. وكل ما اللي كل هذا الوطن الله يعطيه فضيحه، كل ما اللي كل هذا الوطن الله يفرقعوا ان شاء الله، كل ما اللي كل هذه البلاد الله يعطيه فضيحه، لا من المسؤولين الكبار ولا من المسؤولين الصغار، الله يعطيه يفرقعوا، الله يكون ان شاء الله يعوج. فضل الله تبارك وتعالى فتحتوا هذه البلاد وكليتوا هذه البلاد، الله يبارك مع عمركم ان شاء الله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. وهذا الطريق راشد ها كلها اخبار حتى لو انت شو هذا وش هذا الزبل وقع، ما كان شيء ما دار شيء، كل شيء